مرحبا واهلا وسهلا فيكم، سلام للجميع. احنا رايحين ناكل ونشتري ألذ شوكولاتة موجودة في روسيا، ألونا. اللي ما بيعرف شوكولاتة ألونا ما أكل شوكولاتة في حياته. خليكم معنا.